السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير بالصحه والعافيه يا رب. اليوم جيتكم فيديو جديد، يعني وصفه يعني مجربه مني لاخواتي لابنائنا. يعني راه عندنا مشكل كما شفتوا في العنوان، المشكل تاع السعال، يعني الكحه للاطفال سيختو في الليل. يعني هذا المشكل تاع الكحه تتكرر تجي للطفل، يعني مره على مره ولا خطرات، يعني في الشهر تجيه كتير ولا انا المشكل تاعي هو اللي عندي البنت تاعي عندها المشكل تاع السعال الحاد. يعني كنت ندير لها هذيك لابومب، ندير لها يعني الادويه كتير كتير، ما نفعتهاش الادويه. وليت زعما كل اسبوع يعني نضلي رايحه للطبيب ونشري الادويه غير تكالمي هذيك الادويه، يعني نفس المشكل. وهذا المشكل تاع السعال الحاد هذا يصرى بزاف عند الاطفال، يعني يصرى عندهم شويه ضيق في التنفس، والاكثريه تجيهم بالليل. انا بالنسبه لبنتي تجري تبقى تكح، يعني غير دير اي حركه يعني تغير الجو تبقى تكح، وهي ما عندها لي يعني لا لي زونجيل ولا حلاقم ولا ابار، غير تجري ولا دير حاجه يصرالها تجيها هذا الكحه. بغيت نفيد الاخوات تاوعي يعني بهذا الزيوت مجربه، واحد الوصفات سهله طبيعيه ما تضر ما والو. كما راكم تشوفوا هذه المكونات اللي راهم قدامكم. كاين شوفوا، كاين الوصفه الاولى، نهضروا على الوصفه الاولى هي هذه. كما راكم تشوفوا الزيت الخروع، هذا زيت الخروع كيفاش نديروا له؟ هذا الاصلي، يعني شرو زيت الخروع اللي تكون يعني الاخر تاعو مليح اصلي. هذا الزيت الخروع كيفاش نديروا له؟ نديروا شويه، نديروها في كاسرونه ولا في كاش حاجه، ندفو هذاك الزيت، ماشي نغلوه ماشي نطبخوه، لا ندفوه شويه. نقضبوا الطفل تاعنا يروح للسرير تاعو، كي يكمل الاكل تاعو يغسل يديه ويبغي يرقد وينام في الليل، يروح للفراش تاعو، نجيبوا هذا الزيت ندفوه ونديروه في الايدي تاعنا هكا، الزيت في الايدي تاعنا، وندلكو يعني ندهنوا له كاع صدره، من صدره حتى للسره بالزيت تاع الخروع. ونقلبوا الطفل تاعنا على البطن ونزيدوا نديروا له الزيت كاع في الظهر تاعو. هذا زيت الخروع يكون دافي. بالنسبه هذا على بالكم تشوفوا هذه السربيته تقولوا واش نديروا بها، دوك نقول لكم واش نديروا بها. هذه السربيته نحكموا، رانا في فصل الشتاء، الا تبغي تدفيها في المدفأة دفيها في المدفأة، ولا ما عند يعني ما عندكش المدفأة، يعني غير بالمكواه تفوتي عليها غير هكا، يعني تحميها. شديري هذه السربيتات نحموها، يعني تولي حاميه مليح. كي ندهنوا نوجدوها نحموها ونوجدوها، كي تدلكي الطفل تاعك كاع بالزيت وكل شيء، تقضبي هذيك السربيته حاميه وتلويها له كيما هكا، تلفيها كاع على الصدر والبطن، يعني كاع تلفيها على ولدك مليح هكا، وتهودي له البيجامه تاعه. يعني تكون مفهومه ان شاء الله الهضره تاعي. تلفوا له كاع الصدر يعني الظهر وكل شيء بهذه السربيته حاميه، والحوايج تاعها تهودوهم له، الملابس يعني، وتغطوهم مليح تدفوه وتخلوه يرقد يتكالما. يعني هذيك كيما حنا نقولوا الصدر تاعو يحمى، هذاك السعال ينقص له، يعني يحبس. يعني المره الاولى شوفي جربيها ورجعي لي خبر، يعني ما شاء الله. وتقدري ترافقيها مع زيت السمسم، هذا ما نشربوش ما نديروش انا نقولوا ندلكو به، يعني ندهنوا. كي ندهنوا نزيدوا الا كان عندها يعني السعال ما بغاش يكثر عليه، ملعقه صغيره تاع زيت السمسم تعطيله، يعني السمسم راه فيه فوائد، تعطيله يعني ان شاء الله يكون الشفاء ان شاء الله باذن الله. وكاين هذا كذلك هذا الوصفه جربتها، ويعني جربتها وراني نعطي الاخواتي حاجه جربتها، حاجه ما جربتهاش ما نقدرش نهضر عليها. زيت الزيتون، زيت الزيتون يعني موجود راه في كل البيوت، كاين زيت الزيتون. زيت الزيتون كذلك نفس المرحله اللي درناها في الزيت الخروع. زيت الزيتون شنديرو ندفوه ونجيبوا مكون اخر مع زيت الزيتون، شنو هو؟ كمون. الكمون موجود في البيت، الكمون راه يعني يقلع الريح مليح لكل شيء، حتى تقدري ديريه للطفل تاعك يشربه عادي، زيت الزيتون يشربه عادي ماشي مشكل. انا كنت ندير لبنتي ندير لها زيت الزيتون
وندير لها ملعقه تاع الكمون زيت زيتون دافي، نخلط الملعقه تاع الكمون مع زيت زيتون وندهن لها كاع الصدر تاعها والظهر تاعها يعني كاع كامل بزيت زيتون، ونحمي السربيته تاعي سيرفيات هذيك ما كتشوف الميشاف وندورها لها كاع كامل هكا حاميه، ونهود لها الملابس تاعها ونخليها ترقد حتى الصباح. يعني والله الحمد لله جابت معايا النتيجه، قلت والله نجربها مع الاخوات تاعي، ان شاء الله نكون فدتكم ولو بالقليل، وان شاء الله تجربوا هذا الزيوت. يعني شويه كما يقول لك الانسان يبتعد على يعني الادويه كتير راهي مضره بزاف، يعني الادويه تقدر تداويك تقدر تضرك، يعني ما فيهاش. ان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخر، وان شاء الله نطلبوا الشفاء لكل مريض يا ربي، وان شاء الله نكون فدتكم يا رب العالمين، ومع السلامه.